انا ادري بس شيء واحد، انه كنت انت مو كنا احنا كتيار 24 ساعة نسب العالم، الان كنا نمدح بها التيارات اللي كنا نسبها. مو صحيح، لا هيك ولا هيك. خلي فد وزن معتبر تمشي عليه، لا تنحسب عليك كل تذب روحك عليهم ولا تسبهم وتلعنهم. انا مع احترامي عليك، انا شيخنا كلش اعزك وكلش احترمك، بس انه تصعد على المنبر تمدح لي عبد العزيز ده خطا. ومنو المدح عبد انا سمعتك بالتلفزيون. لا قلت سياسي محنك ما ادري شنو، مو شلون. هذا لا ما قايله، انا عندي قرص قلت عبد العزيز الحكيم مشكورا، واعتقد هذا كلامي اقل من كلامك اللي انت قلته. اعزك الله والكلام اللي سيدنا مستعد اني اواجه اكبر واحد. اذا قلت اني عبد العزيز الحكيم سياسي محنك، زين مستعد لاي شيء. انا سمعت في التلفزيون، ما له علاقة. في خطبه جمعه؟ اي خطبه جمعه بالكاظميه. في خطبه الجمعة بالكاظميه القرص يوصل لك يا عادل موجود عنده غير كلمة عبد العزيز الحكيم مشكورا، وعلى قضية الاردن ما قايل اي كلمة اخرى. اردن شنو اردن؟ في قضية الاردن. ما ادري، انا ما ادري في قضية الاردن. لا في قضية الاردن سيدنا قلت ما حد استنكر ما فعلته عشيرة البنا إلا مكتب السيد الشهيد وعبد العزيز الحكيم مشكورا. مهم مشكورا ما مشكورا ما لكن توسط، لا تخلي ميزان، لا كلش تتنزل لا كلش تصعد. هذه كلمة لا بها تنزل ولا أنا ما في شيء. زين هذا إشادة بموقف، زين هذا موقف احنا أشهدنا به، زين وأشهدنا به في حدود المعقول، زين مع العلم أن الخطوات اللي يعني اللقاء اللي صار بيني وبينه والخطوات اللي عرفت ساكيها بهذا الاتجاه كبيرة جدا، زين لكنه مع ذلك احنا عندنا فد وجهة نظر تجاههم ان نخليها في حدود المعقول، زين. اكو دورات قبل ما شرحت قبل شهر لانشاء دورات في الثقافة السياسية. يعني الاستاذ موجود. أربعة منكم تسوون نظام، كل جهودكم جاي تروح بالخارج. في حقيقة سيدنا احنا يعني العمل اللي مشتغليه يعني نكاد اقول لك نحسد عليه من قبل الحركات والاحزاب السياسية التوجه مالتنا، لكن هذا اكو. انا اقول شيء اخر، انا هذا اللي تسويه مو ذوقي. انا اقول لك مخالف لذوقي. يعني احنا شلون نعرف ذوقك يعني؟ شنو المخالف؟ بس صالح بي يعني. يعني انا اقول لك ايش يعني، انا مثلا انا تكتب وتدز على الوزارة.